كنعنيو برد الفعل. رد الفعل هو انا غادي كنسوق الطوموبيله ديالي، عيني كتشوف القدام في الطريق، كنشوف مثلا واحد الحيوان بعيد واقف، اولا كنشوف مثلا اطفال كيلعبوا الكره، وانا طبعا جايب واحد السرعه. اشنو كندير؟ خاصني ندير واحد رد الفعل. رد الفعل منين شفتو بعيني اش خاصني ندير؟ انا جايب سرعه، اذا انا رجلي فين كاينه في الاكسيراتور، خاصني ندير واحد رد الفعل. اذا اول حاجه كنحيد رجلي من الاكسيراتور فين كنمشي، نعم كنمشي للفران. هذيك من كنحيد رجلي من الاكسيراتور كنمشي للفران تسمى وقت رد الفعل. وقت رد الفعل كيختلف من شخص لاخر. مثلا انك انت سائق ماهر راه كتحيد رجلك من الاكسيراتور للفران اللي هو المعدل الطبيعي ديال الوقت اللي هو ثانيه. كاين اللي كيكون ثانيتين او اكثر على حساب، كيكون دائما اما هاد السائق واخد الادويه او لم تناول الكحول كيقدر يتزاد رد الفعل، بينما هو في المتوسط ديالو ملي كتحيد رجلك من الاكسيراتور للفران ثانيه. هذا اشنا هو وقت رد الفعل. نعم، ولكن راه ملي كنشوف هذاك الخطر بعيني اللي هو حيوان او اطفال كيلعبوا اللي هما باقيين بعاد، كنحيد رجلي من الاكسيراتور نيشان الفران، هذا وقت رد الفعل. ولكن ارجعوا معايا عقلكم، انا شفت الخطر نعم، ولكن الطوموبيله باقا غادا بواحد السرعه، حيدت رجلي من الاكسيراتور للفن وهي باقا غادا بواحد السرعه وحطيت رجلي على الفن، اذا قطعت واحد المسافه، هذيك المسافه ديال وقت رد الفعل. يعني انا منين شفت دوك الاطفال الطوموبيله راه غادا بواحد السرعه مكسيريه، حيدت رجلي من الاكسيراتور نيشان الفران وهي باقا غادا، ان فوا حطيت رجلي على الفران ضربت واحد المسافه كتسمى مسافه رد الفعل. اذا مسافه رد الفعل هي المسافه اللي منين كنشوف انا الخطر بعيني حتى كنحط رجلي على الفران، هذه هي مسافه رد الفعل. دابا ما غاديش نوريكم كيفاش كنحسبوا هاد المسافات، راه لي نوريكم مسافه اخرى واشنو كتعني. من بعد ما عرفنا ان مسافه رد الفعل هي ملي كنشوف الخطر حتى كنحط رجلي على الفران مسافه رد الفعل، ولكن ملي كنحط رجلي على الفران حتى كنوصل للخطر اش كتسمى؟ مسافه الفرمله او مسافه الحصر او مسافه الفران. يعني كنحط رجلي على الفران من تماك وانا كنفراني حتى كنوقف، يعني مسافه الفرمله. يعني مني حطيت رجلي على الفران وانا كنفراني توقفت، هذيك هي المسافه، مسافه الحصر. دابا حنا عرفنا مسافه الحصر كتبدا مني كنحط رجلي على الفران حتى كنوقف، ولكن اشنا هي مسافه الوقوف؟ مسافه الوقوف هي منين شفت الخطر بعيني حتى وقفت. يعني الخطر منين شفتو بعيني تما كدا مسافه الوقوف وما كتسالي حتى كنوقف عند الخطر. يعني الا بغينا نقولوا مسافه الوقوف اشنا هي، غادي ناخذوا المسافات اللي قسمناهم. مسافه رد الفعل اللي هي كتسالي عند ملي كنحط رجلي على الفران، وملي كنحط رجلي على الفران حتى كنوقف مسافه الحصر. يعني مسافه الوقوف هي مسافه رد الفعل زائد مسافه الحصر كتعطينا مسافه الوقوف. قبل ما ندخل للحساب كلكم كتعرفوا تحسبوا، خلينا نعرفوا شنو هي مسافه الحصر ولا مسافه الفران. مسافه الحصر كتبدا ملي كنحط رجلي على الفران حتى كنوقف. هاد المسافه اللي كنقطعها فهي كتغير على حساب عده عوامل. اول عامل شنو هو اللي كيخلي هاد المسافه انها تولي طويله؟ هو الالتحام. الالتحام شنو هو؟ هو من العجلات ديالي كيلتحموا مع الارض تما كتكون غاده السرعه وكتنقص. امتى كطوال ملي كيكون مثلا عندنا مثلا فصل الشتاء، فصل الشتاء ملي كتكون الارض فازقه كيكون الالتحام ضعيف، يعني ما كيخليش العجلات يعني الرويد ديال السياره داك ما كيمكنهمش باش انهم يشدوا في الارض بشكل جيد، وبالتالي فهاد المسافه كطوال. ايضا الحموله، فإلا كنتي كتهز معاك يعني الباجاج في السياره وكان واحد ثقل فالمسافه ديال الحصر كتكون يعني كبيره وطويله. ايضا السرعه من اهم العوامل اللي كتخلي المسافه ديال الحصر تكون طويله. يعني الا كنتي غادي بواحد السرعه كبيره فعرف ان مسافه الحصر ايضا غادا تكون كبيره. من بعد ما عرفنا وقت رد الفعل اللي المتوسط ديالو ثانيه واللي يقدر يكون جزء من ثانيه، من بعد ما عرفنا مسافه وقت رد الفعل، ومن بعد ما عرفنا مسافه الحصر، دابا اجيو نحسبوا. باش نحسبوا مسافه وقت رد الفعل كناخذوا العشر ديال السرعه. اي مثلا انا غادي ب 60 كنحيدو الصفر، غادي ب 50 كنحيدو الصفر، غادي ب 80 كنحيدو الصفر.
كناخذوا العشر ديال السرعه وكنضربوه في الرقم 3. قلنا ان مسافه رد الفعل كنضربوها في 3. مثلا انا غادي ب 40 كيلومتر، 40 4 في 3 هي 12 متر. مسافه رد الفعل ديال 60 كيلومتر، 6 في 3 يعني 18 متر، هذه مسافه رد الفعل. غادي ب 90، 9 في 3 هي 27 متر. اذا دائما كناخذوا العشر ديال السرعه نحيدو الصفر ونضربوه في رقم 3. هذه هي المسافه ديال رد الفعل. دابا غادي نحسبوا مسافه الوقوف. مسافه الوقوف قلنا هي المسافه ديال وقت رد الفعل زائد مسافه ديال الحصر ديال الفرامل، يعني المسافه ملي كنشوف الخطر حتى كنوقف. كيفاش كنحسبوا هذه المسافه؟ كناخذوا العشر ديال السرعه نحيدو الصفر ونضربوه في العدد نفسه. غادي ب 50 5 في 5، غادي ب 60 6 في 6، غادي ب 80 8 في 8 يعني 64. الا كنت غادي ب 50 كطينا 25، غادي ب 60 كطيني 36، غادي ب 80 كطيني 64. اذا مسافه الوقوف كنحيدو الصفر ونضربو السرعه في العدد نفسه. دابا اجيو نحسبوا المسافات. كما كتشوفوا مسافه الوقوف كنضربوها في نفسها. مثلا السرعه باش غادي كنضربها في نفسها. مسافه وقت رد الفعل كناخذ السرعه وكنضربها في 3، ولكن مسافه الحصر والفرمله غادي نعرفوها من بعد. نفترضوا غاديين ب 50 كيلومتر في الساعه، بغينا نعرفوا مسافه الوقوف. كناخذوا 5 نضربوها في نفسها يعني 5 طك 25. بغينا نعرفوا مسافه ديال الوقت رد الفعل، غادي ب 50 5 في 3 كطينا 15. كيفاش كنعرفوا مسافه الحصر او الفرمله؟ كناخذوا مسافه الوقوف وكنقصوا منها مسافه وقت رد الفعل، كطينا مسافه الحصر. مثلا غادي ب 80 مسافة الوقوف ديالها يعني 80 8 في 8 64، ومسافة وقت رد الفعل كناخدو 8 في 3 24، كناخدو 64 وكنقصو منها 24 يعني كطينا مسافة الحصر. ومسافة الحصر كطينا 40 متر. إذا خدينا مسافة الوقوف ونقصنا منها مسافة وقت رد الفعل وعطاتنا 40 متر هي مسافة الحصر. إلا جمعنا مسافة الحصر مع مسافة وقت رد الفعل كطينا المسافة كلها يعني مسافة الوقوف.